عالسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نحكيو على لي تشالنج لي ريزولوشن الاهداف اللي فيكسيتهم الروحي في العام الدراسي الجديد. Let's get started. كيما كل عام نعمل اون تو دو ليست نحط فيها لي ريزولوشن تاعي لي تشالنج اللي نحب نرياليزيهم في العام الدراسي الجديد. ورغم اللي عندي مديده ملي كملت القرايه ما فهمتش علاش ديما نفيكسي روحي بالعام الدراسي، يعني نمشي باللاني سكولير. ما فهمتش علاش نخدم راني في الصيف مي ديما نقيد روحي باللاني سكولير. اليوم باش نحكي لكم على لي ريزولوشن ان شاء الله اللي نحب نعملهم، وانتم اذا كان عندكم دي ريزولوشن العام الدراسي 2021 2022 نزيد تحطوهم لي في كومونتير. نبداو باول ريزولوشن اللي هي reprendre les bonnes habitudes. كي نقول لي بونز habitudes نقصد مثلا الريجيم اليمونتير اللي عملته. كيما تعرفوا عملت ان ريجيم في بديتو من جانفي نتاع 2021 وطيحت بريسك 10 كيلو بي. نحط لكم الفيديو اللي عملتها بالنسبه للحكايه هذه، وكان عندكم دي كيسيون زيد نزيدي با حطوهم في كومونتير تقدر تربي نجاوب. كيما تعرفوا زيد مشيت لتونس دونك بلبسط شويه وما حبيتش نبريفي روحي، دونك فريمون فتقت مواهبي بالكدا. وحتى في الصيف الحقيقه خرجت وتفرهدت، عملت الحاجات اللي نحب نعملهم، كليت الحاجات اللي شتيتهم، دونك ما بريفيتش روحي جمله. مي توا بيسكو سي بون الدنيا رجعت سي بون باش نرجعوا نخدموا على رواحنا وباش نرجعوا للريتم العادي. دونك قررت اني زيدا باش نرجع لغايتي لي باراج اليمونتير نتاعي. البوت المره هذه مش اني جو بير دو بوا مي بلوتو اني نرجع لك نحس روحي اليز في بدني. حاجات سامبل مش معناها ما ناكلش جمله ولا مي جوست ننظم ماكلتي، نقص مثلا من السكر، لابور نتاع السكر نحاول نبدلو فوي وليغوم وهكاك حاجات هكاك. وبيان سور مش باش نبليفي روحي مثلا في الويكاند على شنو نخرج ناكل جاتو ولا نعمل جاتو في الدار ولا اي حاجه مفيد، مش باش نبليفي روحي كيما الريجيم هذاك ما كليتش جمله سكر. مي توا جوست نحب نحاول ندخل هكا دي زابيتود على خاطر الوقت اللي عملت الريجيم مي فريمون حسيت بدني مرتاح، ما عنديش هكا البالونمون، نحس في روحي مرتاحه على الاخر. فوالا اون بليس شنو اخر بالنسبه لي بون زابيتود زيد نحب نرجع نعمل شويه سبور. الوغ ما عملتش انا الحقيقه وقت الريجيم ما عملتش سبور وتوا كيف مانيش ياسر نافحه على السبور، معني باش ناخذ ابونمون في سال خاطر نخاف نخلص ومن بعد ما نمشيش نبخل ولا حاجه. دونك نحب جوست نرجع كالمشيه الصباح اللي نعملها في القايله في العشيه مخر كي نكمل الخدمه. دونك هذيك بقدره ربي باش نبدا ان شاء الله من غدوه. دونك اليوم عملت هكا الفيديو، من غدوه نبدا نحاول نمشي بالكدا على ساقيه الصباح بكري والا في العشيه بعد الخدمه. في عزيزه باش نشد الريقله ونشرب برشا ماء برشا ديتوكس. هذوكم الكل الحاجات هذوكم نحب ندخلهم زياده في الروتين نتاعي. اذا كنتوا تحبوا على لي ريسيت ديتوكس عملت اون فيديو حكيت لكم فيها على الجو اللي نعملو، وديما تشيكيو البار دانفو. الدوزيام ريزوليوشن هي مانتينير ان بون ريتم دو فيديو. نحب نكمل على المنوال هذايا، حسيت انه العائله نتاعنا كبرت بالكدا دونك نحب نكمل على المنوال هذايا. ان شاء الله باش نحاول نشد الريقله ونهبط اون فيديو بار سيمين فوار دو فيديو، سا ديبون انا وقداش نحب نعمل. نحب نكون اكثر اكتيف على الانستغرام على الباج فيسبوك وكل، باش نحاول نهبط لكم اكثر كونتوني. ونحب ماذا بيا اكثر انتراكسيون ما بينات بعضنا واكثر انا وياكم. معليش ليه ما نعملوش لايف، مي خايفه كي نعمل لايف يحضروا فيه 3 برك على ذيك هذيك خايفه منه اللايف. دونك مانيش باش نعملو تو، نستنى حتى لين تزيد تكبر شويه العائله وكل. ثالث ريزوليوشن اللي هي مهمه على الاخر انه نحب نعمل دي فورماسيون. دونك حضرت لروحي اون تو دو ليست نتاع دي فورماسيون نحب نعملهم في العام الدراسي هذايا. الاولى نحب نعمل اون فورماسيون في البايثون كيما قلت لكم، حطيته في المره اللي فاتت والحقيقه ما لقيتش الوقت باش نعملهم. ان شاء الله العام هذايا ان شاء الله بقدره ربي باش نركز عليها. دايوغ اذا كان سا فوز انتريس قولوا لي نعمل لكم دي فيديو كيفاش انا نحاول نتعلم البايثون، خاطر فريمون ما نعرفوش جمله راه باش نبدا معناها من الصفر. دونك اذا كان تحبوا تتعلموا معايا والا تحبوا نعملوا مع بعضنا اون فيديو نحكي لكم كيفاش انا باش نعمل، مش معناها انا نفهم على الاخر وعلاش ليه كي تبداو نتوما دي ديفلوبور بايثون تعطيونا دي كونساي احنا لي ديبيوتون. فوالا دونك نحبوا نحاولوا تعطيونا دي بون براتيك دي تيبس اكسيتيرا. دونك انا باش نحاول نبارطاجي معاكم الحاجه هذه. اذا كان انتوما سا فوز انتريس نيزيتي با قولوا لي زيد في كومونتير. دونك هذه اللونجاج اللي نحب نتعلموا على خاطر فريمون ما نعرفش جمله البايثون ما نعرفوش جمله. مي سينون نحب نعمل زيد دي فورماسيون على الجيت سكرام وعندك شويه اونجولار على خاطر فما شويه دي ميزاجور صاروا وكل ما ركزتش فيهم بالكدا. دونك نحب نولي ملمه اكثر بالحكايات هذوما. ميم سي الحقيقه الجيت نحس روحي سافا معناها عندي ان بون نيفو اون فا دير. نحب نزيد نتعلم حاجات ان
peu plus poussé un peu plus avancé. اذا كنت تحبوني نعمل فيديو من النوع هذايا نيزيتي با قولوا لي زيد. والحاجه الاخرى بالنسبه لي فورماسيون نحب نعمل ان بروجي لوحدي. جينيرالمون ليكزرسيس هذا ديما ننصح بيه العباد اللي تحب تبدا تعمل الديفلوبمون، دونك انك تعمل ان بروجي بيرسونيل وحدك. البروجي هذا تترينا فيه على الحاجات البازيك اللي تعرفهم، والا تحب حاجات جدد تزيد فيه اكسيتيرا. دونك بشويه بشويه تزيد تطور. دونك انا نحب نعمل ان بروجي نستعمل فيه ستاك سواء الميرن سواء المين، ويكون فريمون كونسيستون بالكدا. فوالا دونك ان شاء الله قلت ربي باش نبدا نخدم عليكم الحاجات هذوما بشويه بشويه. هاكا عندي عام كامل شويه بشويه، كل ويكاند نعمل السويعه سافا. رابع ريزوليسيون وهي زيادة مهمة على الاخر، اني نحب نقرا ان ليفر باغ موا، باش نفيكسي روحي كل شهر نقرا كتاب. واذا كان ما قريتش كتاب كامل باش نحاول نقرا دي مونغا معاه. حسب ما حطيت روحي ان ليفر ايكال 4 مونغا. معناها اذا كان مثلا نقرا شطر كتاب لازمني نقرا معاهم 2 مونغا. تابعوني على انستغرام هكاك تنجموا تعرفوا كل شهر شنو باش نقرا. واذا كان تحبوا نعمل لكم فيديو زيادة نحكي لكم فيها على الكتب اللي باش نقراهم واللي يعجبوني على الاخر وننصحكم باش تقراوهم. دونك نيزيتي با قولوا لي. الشهر هذايا باش نبدا بالكتاب هذايا اللي هو إليدان. نعطيكم تصويت ولا هنا كان ما تعرفوهوش بس تعرفوه خاصه اللي يلعبوا البي سي. دونك كومين كبير شويه الكتاب، مي عندي برشا نحب نقراه وما بديتوش جمله. دونك الشهر هذا باش نقراو إليدان. سينو عندي ان مونغا وبدات نمشي للفناك نشري واحد اخر اذا كان ما خلطتش نكمل هذه. فوالا خامس ريزوليسيون هو اني نعمل بلوس داكتيفيتي. بالنسبه للعباد اللي تتبع فيا على انستغرام في بالكم اللي انا ما عنديش برشا بديت نتعلم في السكيت بورد اللي هي هيا. الريزوليسيون هذه نحب نتعلم اكثر حاجات. نتعلم سكيت بورد، ما نحب نعمل شويه سكي. ملي جيت لفرنسا ما عملتش سكي جمله، دونك السنه نحب نعمل سكي. العباد الكل يقولوا لي اعمل هذوكم لي دو بلانش معناها سكي بالهذوكم، وانا نحب نعمل بسنو بورد. مي منعرفش نحس السنو بورد هكا اكثر كول وفازات، مي ابارامون اصعب برشا ومازال ما نعرفش. تو نشوف ان شاء الله كي نوصل باش نتعلم. تو نشوف روحي اسكو نعمل كي الناس الكل والا نشد الصحيح ونعمل السنو بورد نتاعي. نحب نعمل زياده اسكالاد، مازال ما مشيتش حتى مره للاسكالاد. وترامبولين زياده نحب نمشي. الباتينوار هذوما الكل نحب نعمل الحاجات هذوما الكل ان شاء الله بقدره ربي. خاصه انهم حاجات الانتيريور معناها مسكرين، دونك حتى اذا كان شتي مش مشكل نجم نمشي لهم ونعملهم. وبيسكو توا الحمد لله يا ربي نقصد شويه الكورونا، دونك نجموا نتحركوا اكثر. وبون ميمشي بالباس سانيتير كل شيء بالفاكسان معناها، مي الحمد لله نجموا عندنا اكثر بلوس دو ليبرتي لهنا. نزيد نستنى خلي تزيد تركح شويه ونبدا نعمل لي زاكتيفيتي نتاعي. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. فيديو قصيره ما حبيتش نطول عليكم باش نرجعش بقوه، مي ان شاء الله باش نرجع للريتم العادي. واذا كان انتم عندكم دي ريزوليوشن ولا دي زيدي دي فيديو تحبوني نعملهم على الشين نيزيتي با حطوهم لي في كومونتير، راني نسمع كلامكم راه. دونك نيزيتي با قولوا لي في كومونتير. واذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب هكاك تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. اذا كنتم ماكمش تتبعوا فيا على انستغرام وعلى الباج فيسبوك تنحطهم لكم لهنا. تابعوني هاني كل مره نحاول نبارطاجي معاكم حاجات دو كوتيديان. وانا توا ما بقى لي كي نقول لكم تشاو.